عادي تجربة تجربة لابد لايف ما يرجع. وأنا من الناس اللي أحب أجرب كل شيء والله. هذه تسمى الثقة بالنفس. عيش مو ثقة جرب يا أخي. الله ياخذك من هدي. كل ما قلت لي سالفة بقبق علي. عيش عيش جوك. شيل المغني غن معاهم عادي. أدري إنك إنه المفروض إنك ترحم المستمع، لكن إن شاء الله المستمع يرحمك بعد. لكن شيل يا عمي شيل. ما أنت ممثل مثل جرب. ما أنت مقدم قدم جرب. الدنيا تجارب والله العظيم. الواحد اللي يندم ليندم على نفسه. ليندم إذا ما جرب يقول ليتني جربت. بما إن إحنا هنا خلنا نشيل إن شاء الله فيديو. خلص من الفيديو كليب بإذن الله. لعي خلص الفيديو كليب. وبعدها بإذن الواحد الأحد راح أسبوعين هذا إن شاء الله راح أسوي شائلة حزينة بلي كلمات واحد يرسلها أدق على واحد. إيه إبراهيم أخوي اللي يرسل لي. طبعا أنا أكتب لكن أنا أكسر أمها أحيانا. حزينة أخوي يصورون عليها على النار كذا. بما أن أنا ودي أخلصها بشت عشان على النار يصورون عليها. وإذا ما سويتكم قلقل يديك أرمني أحمد. ما أنا أوريك حتى يمني بتخيل من يصورون عليها على النار زي كذا. أجيب شائلة حزينة وفيها كلمات كذا حساسة. هي حساسة هاي. خلينا نصور زي كذا شالت ويكتبوا إن شالت أحمد العوض. أنا أدري إنه بينصدموا نص المجتمع لكن ما عليه. شو نسوي؟ مش نسوي ما نتاجر بعد. أهم شيء والله يعز الاستديوهات تزين أصواتنا. عندنا صوت أنا زين بلي عيونه وقلبه أرحب. خلاص ورانس قررت أنا. قررت بإذن الله. خلص الأسبوع هذا بس أخلص بالفيديو كليب اللي أنا قلت هذا العي خلص إلى الآن. وبذهب بإذن الله تسجيل شايل على طول بإذن الواحد الأحد. وأوريك والله صادق والله والله مبدع مبدع مبدع. عيش قادح من راسي. عيش عيش والله عيش والله مبدع مبدع مبدع. عيش عيش عيش. استديوهات هذه يا ود الله خليها لنا. طبعا روح عند فارس سعيد والله عند ابو ناصر وحتى برقبته بقول له ما يطلع صوتي حلو يا ويك عضني. وابو ناصر ان شاء الله يضبط صوتي وفارس بعد. حنا نسايرها وراحت. هذه حلوة كلمات وكل شيء. حنا نسايرها وراحت مع طيب وقول يمكن تالي الأمر. خلنا نجرب تجربة. تست تست. اجلس اجلس مع كلمات. اجلس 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 طرت علي اجلس. أهم وحيت بالدنيا علشان دنياك. خليتك اللي يبيني وجيتك. كنت بعيوني ويني ما طالع القاك. حتى ولو غمضت عيني لقيتك. من كثر ما احبك واقدرك واهواك. ما اذكر اني في حياتي عصيتك. ولا فادي كل اللي يسويه وياك. أتعبت قلبي ليتك تحسي ليتك. يا الله يا أبو عوض. يا الله على الصوت. نجرب الثانية. سلامتك ما لا ما حيقول حد يدور لك خطا وانت ما أخطيت. حد يدور لك عذر وانت مخطيت. يا الله عسى الثانية مثل ما تمنيت. تضحك سنين عكس الاول وتبطي. يا سلام يا ابو عوض. اي شيخ جعل امك وابوك للجنه على صدر البيت. لا منه فقد صوتي شايب به نجسي. لا وان اهل البيت هلوا من يرتكي للمظله والنوايب. ومن يدرج في البيت ويقول صلوا. تعال يا ولد. اي طرنس وين رايح؟ تعال ورنسو. ها ماني من اللي يرمي العيب بالعيب. ولا من اطباعي ارد الشتيمه. دامك معي ثعلب انا ما كذيب. والله يجازي من بدا بالظليم. انا اشهد دامك معي ثعلب انا معك ذي. تعال ورز استريح اخوي. تعال ها